Oh my God. آدم شكرا. إن شاء الله شكرا. والله أنا صرت عدد من أحباب. Oh my God. وين سكورك يا معفن؟ يا جماعة بس واحد يقول لي أبشر، بس شخص واحد يفكني. أوه. طيب وينه علي أنت وينه؟ مين؟ مو علي، علوقة. يعني عشان علوقة علقتيني يعني سويتين تعليقة؟ فك الهواء. حالك شو قصدي أنا؟ فك حالك يو، فك حالك نعمة. فك حالك، ما عندك رجال يفكك؟ يا جماعة حدا يفكني 2000 نقطة مشان الله. ما عندك جوكر كل لايفك يفكك؟ شخص واحد يتدخل، وين العالم؟ وين مطانيخ تيك توك؟ وين؟ بس تدعموا رقاصات الفلتانات مثل هي. أنا رقاصة وفلتانة؟ ماشي، بدي أفلت عليك وربي لا أفلت عليك يا معفن.